السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار سيارات اليوم 20 أبريل 2021. خوتي جبنا لكم سيارة وضحتوها لنا في التعليق. خوتي اللي خصته أي سيارة يوضحها لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. i10 l'année 2017، طاقة بنزين، المحرك 1.2، ماشية 236 ألف، carte grise صافية. السعر مولاها راه يقول 98 مليون prix fixe. خاوتي هذه السيارة موجودة في السعيدة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. i10 l'année 2015، المحرك 1.1، ماشية 140 ألف، اللون رمادي فضي، carte grise صافية، الموتور 10/10، suspension 10/10، صبيغة double zéro. السعر مولاها راه يقول 135 مليون prix fixe. خاوتي هذه السيارة موجودة في ورقلة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. هونداي i10 l'année 2018، المحرك 1.2، ماشية 84 ألف، carte grise صافية. خاوتي هذه السيارة فيها pare-chocs avant. السعر مولاها راه يقول 190 مليون prix fixe. خاوتي هذه السيارة موجودة في الجزائر غاية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 207 l'année 2008، الطاقة مازوط، المحرك 1.4، 70 chevaux، ماشية 322، اللون رمادي، carte grise صافية. خوتي السيارة مولاها راه يقول 88 مليون قابل للتفاوض. خوتي السيارة موجودة في الجزائر باب زوار. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 207 l'année 2007، الطاقة بنزين، المحرك 1.4، 75 chevaux، اللون رمادي فاتح، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 85 مليون، موجودة في تيزي وزو. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. لاند روفر رونج l'année 2013، الطاقة مازوط، المحرك 2.2، 190 chevaux، علبة سرعة automatique، carte grise صافية، فيها raccord في ال pare-chocs avant. خاوتي هذه السيارة عطاولو 341 مليون، موجودة في أم البواقي. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. بيجو 3008 l'année 2011، الطاقة مازوط، المحرك 2.0، 150 chevaux، ماشية 283 ألف، carte grise صافية. خاوتي هذه السيارة فيها pare-chocs avant ولا ال avant، عطاولو 195 مليون، موجودة في قالمة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Picanto 2019، الطاقة بنزين، المحرك 1.0، 97 chevaux، ماشية 37,000، carte grise صافية، صبيغة double zéro، retouche double zéro. خاوتي، هذه السيارة عطاولو 199 مليون، موجودة في عنابة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 301، l'année 2013، الطاقة بنزين، المحرك 1.2، 72 chevaux، carte grise صافية. خاوتي، السيارة فيها deux portes، peinture pour nettoyage. عطاولو 86 مليون، موجودة في الجزائر زيرالدا. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.